هلا والله، ايش اخباركم؟ كيف حالكم؟ اليوم راح انزل فيديو بسيط من القناة. وهو امس رحنا يعني محل الحيوانات اشترينا دول الزعافيط. اشترينا انثى اللي هي هذه البيضة، زي ما انتم شايفين هي صغيرة يعني مو مرة كبيرة. هنا اشترينا نفكر ان شاء الله بسيطة. اخر شوية ورانا بشكلك. يلا، وهذا هو الذكر اللي فيه. هذه هي الذكر، هذه هي الأنثى. طبعا سويت لهم هنا مدريها بسيطة بالقلم، كان ايده هنا في الأرض وسويت اللصقة. طيب ده ما شاء الله ما بين ليش لا. بعدين طبعا نزلت فيديو كده بسيط، يعني مو مرة حلو بس يعني أوريكم بس عصافيري صغار. طبعا من فكرتي لو كنتم تبغون تشترون القفص مكتوب هنا ب55، الأكل ب5. هذا البيت حقهم اللي هو الصندوق 15. وكان هذا الفيديو، مع السلامة.